وَحَبِيبَنَا الله وشفيعنا وَصَلَدَنَا الله وصلى الله ووسيلة الله وملجانا محمد العبد ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم لتسألن يومئذ عن وعن مجاهد بن وعن بن الله بن السستري رضي الله تعالى عنه قال: المراد بنعمة الله نعمة محمد وأصحابه وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد محمد وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا